Coucou البنات، j'espère que vous allez bien. شوفوا كي تشوفوا هكا عرفوا بلي كاين روتين هكاك شغل عشوائي. هنا حطيت لهم هما يفطروا، بعد كي درت فطوري انايا الصحي، ودروك مانيش ناكل صحي كما عارفين مع الصيف. بعد كي حطيت لهم قهوة تاع العشية، انايا كنت هكا قهوة بالتوست. في الماكلة تاع الصيف دائما تتلف. عندنا الزوج كان راح شرا الحليب وجاب معاه البيض، ومن بعد انا درت جواز. صاي البنات، طابت لي هذيك الجلبانه بالدجاج، وهنايا حطيت للاطفال. وهذا كان عشايا البنات، شوية كانطالو شوية، وهذه pâte تاع فروماج. نهار جديد البنات كنت درت اكل صحي لروحي مع قطعه تاع توست، ومن بعد كديت قهوتي. شوفوا الشاف والسخانه والما مكاش، ما نحكي لكمش، ما كان والو. والعشاء درت لهم هذا الساندويتش تاع التورتيه. Voilà البنات، وحشاهم واجد. دوك نقسم له هو واختو. صوفي bébé يضحك، صوفي bébé يضحك، صوفي bébé يضحك. وانا يا البنات تعشيت بالبيض باش نكمل البروتين تاعي. عنده فناجيل تاع قهوة هكا فيهم واحد القطة وكاع. وجا يوم الجمعة اكيد كي تشوفوا فطيره وكعرفوا بلي راني قاعدة في الدار نوض نديرها على خاطري، ودرت المرقه طيب ووجدت طعامي. وهنايا حطيت الفطور، انا حطيت روحي غير 7 مغارف طعام. Voilà حطيت للزوج، حطيت لهم الدجاج اللي طيبته. انا ناكل من هذا الدجاج مع المرقه، مرقه طابت شابه. Voilà البنات، هذا هو فطورنا. شحال تخيلوا شحال راهي الساعة؟ اي 3. وهنايا البنات كنت بردت كاع الحالة وسيقته كامل ما صورتش، ورحت نوجد شكشوكه باش ندير زعما le lendemain ندير محاجب. وجزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا كريما خشيا. كما شفتوا البنات، هذا هو فطور الصباح اللي درت لهم نهار الجمعة. هيا الزوج جاب لهم شوية فاكهة، جاب لهم دلاع وكنطالون وشوية فاكهة تاع عشمان. كره حاجة عندي la coiffeuse تاعي ما تتخملش، la matière تاعها تما كنت طاحي عندي دراهم نبدلها هي الاولى. هنايا زعما خملت البانكو كاع، جاو ولادي شوفوا عاودوا ربجوه غادي، حطيت كاع الصوالح اللي فوق la coiffeuse نفرزهم، ما نخليهاش معمره parce que تتبل خافت تتلون، نحط غير الصوالح اللي نسحقهم. Voilà عباكم بلي ماش نقدر نصور parce que راهي سخانه grave. بالك كي ندي congé ولا نعاود نفيلمي لكم فيديوهات كيما كنا بكري وكاع. اليوم décidé ت نطيب في هذه المقله pour la première fois parce que الطاجين وكاع بدا يسيل لي الزيت منا. هيا فرغت الزيت ونبداو على بركة الله. هنايا بقات لي هذه الخبزة التالية نطيبها، ودرت هادو هكا مسيمنات ودرت لهم المارغرين وكاع، وكنا نطيبهم بصح نعاود نمسح المقله مزيان، راهم يعاودوا يرجع لي الشغف في الطياب. كي درت الريجيم حرمتهم من كلش، l'essentiel غير بشوية وساي. ماما راني نشوف يدي. واو.